إذا كان لديك أطفال صغار في المنزل، فعليك أن تعرفي هذه الوصفة من وصفات الجدات. خذي ورقتين من الأوريغانو، الزعتر البري، واستخرجي منهما العصير، ثم اخلطيه مع القليل من الفابوراب أو الفابوريب، وضعي المزيج خلف الأذن وفوقها لطفلك. هل تعلمين لماذا؟ قبل كل شيء لنتعرف على منافعهما. فوائد الأوريغانو: يقوي المناعة، يعالج البكتيريا والفطريات، يخفف السعال والبرد. فوائد الفابوراب: يخفف الكحة والاحتقان، يفتح الأنف المسدود، يهدئ آلام العضلات. لأنه يستخدم لعلاج التهابات الأذن والقضاء على فطر الكانديدا وشفاء السعال وتهدئة الزكام وفتح الأنف المسدود. رغم أن هذه الوصفات التقليدية تظهر فوائد مهدئة، من الأفضل دائما استشارة الطبيب قبل استخدامها للأطفال، فالصحة أمانة، والعناية السليمة تجمع بين حكمة القدماء وعلم الأطباء.